في مدينة بعيدة جدا تحت المحيطات، كانت تعيش عائلة من الديناصورات. وكانت هذه الديناصورات فريدة من نوعها لأنهم قد تطوروا ليعيشوا في الأعماق المائية بعد أن اختفت الأراضي القديمة. كان هناك ديناصور صغير اسمه لونا، وكان يحب الاستكشاف واللعب. كانت لونا دوما تستيقظ مبكرا لتشاهد أشعة الشمس تمر عبر الماء وتخلق لوحات من الألوان الزاهية. أحب لونا أصدقائه من الأسماك والمخلوقات البحرية الأخرى. كان يذهب كل يوم في مغامرة جديدة معهم. كانت تحمل لهم دروس عن العمل الجماعي والصداقة. في أحد الأيام، قرروا جميعا الذهاب إلى حديقة المرجان حيث اعتادوا اللعب والسباحة. وعندما وصلوا هناك، لاحظت لونا أن جزءا من المرجان كان مكسورا بسبب العواصف الأخيرة. حزنت لونا لذلك وقررت مع أصدقائها إصلاح الأمور. بدأوا بجمع الأحجار الصغيرة والأصداف، وعملوا سويا لإعادة بناء المرجان. تعلمت لونا وأصدقاؤها في ذلك اليوم أن التعاون والعمل معا يمكنهما أن يصنعان فرقا كبيرا، كما أنهم أدركوا أهمية المحافظة على بيئتهم البحرية الملونة والجميلة. قبل حلول المساء، استلقت لونا بجانب والديها تحت القمر اللامع، وحكت لهم كل ما حدث في يومها. كانت سعيدة بإنجازها مع أصدقائها وشعرت بفخر كبير لما فعلوه. وبينما كانت تغمض عينيها للنوم، كانت تفكر في كيف ستتعلم غدا شيئا جديدا وتجعل عالمها تحت البحر مكانا أفضل. وبينما غاصت في الأحلام، أحاطها شعور بالدفء والسلام، مستعدة ليوم جديد مليء بالمغامرات.